لإله لسه بده يحط كمان مخدتين ثلاثة وظلوا موجود في وضعية انحناء على الظهر بالطريقة هاي، والمخدات هاي سانداته بالوضعية هذه، وضعية 40-30 درجة من الانحناء. هاي أفضل وضعية للنوم للناس اللي بيعانوا من صعوبات تنفسية وخايفين يقطع نفسهم فترة الليل. في هاي الحالة القفص الصدري والحجاب الحاجز ماخذ راحته. هذا بالنسبة للوضعيات النوم الأفضل شيء لهاي الحالات. هلا المهم كمان هاي حكينا لكم شو تسووا، بس انتوا نشطوا كمان حركات الاهتزازات هذه. هاي تنشيط للعصب الحائر وعصب الحجاب الحاجز. التمارين التنفسية اللي بدكم تعملوها الثانية، اللي بدكم تحطوا ايديكم على بطنكم بالطريقة هاي، ونعمل شهيق ونحبس النفس واحنا رافعين راسنا، ونشوف انه الشهيق اجى في البطن في المنطقة الباطنية، ونحبسه لمدة 10 ثواني وبعدين نطلع زفير. حركة الاكتاف والمنطقة الصدرية للعمود الفقري لازم تكون توسع. في هاي الحالة انا باخذ كمية أكثر من الأكسجين، والسعة الرئوية لإلي بتكون أكبر. يعني حركة توسيع المنطقة الصدرية ضرورية. يعني أنا هاي الوضعية وهاي الوضعية، هاي الوضعية مساحتها أو حجم القفص الصدري بيكون 25% أزيد إذا رفعت إيدي لفوق بالطريقة هذه، لأنه العضلات بتشد القفص الصدري والأضلاع والحجاب الحاجز بينزل لتحت. فهاي الوضعية هي فرق 25%، 25% أكسجين و25% تطليع ثاني أكسيد الكربون، بس بعملية رفعة إيدين لفوق أو أخذ وضعية تنفسية مريحة. هاي 25% يعني الربع، هذه لا يستهان فيها في العلاج. فعشان هيك بدكم تعملوا التمارين، تزيدوا السعة الرئوية، التمارين التنفسية ضرورية، المياه والغسل والتعقيم ضروري. وقبل ما ننسى ابتعدوا عن الشغلات اللي بتخلي الأغشية المخاطية تزيد، اللي هي الشغلات اللي فيها حساسية، اللي بتخلي الهستامين يزيد عندكم ويعمل التضخمات هذه. يعني الألبان، الأجبان، المنبهات، قهوة، شاي، كحول. من أكثر الأسباب للشخير الكحول، الكحوليات هذه بدكم تمنعوها بعد الساعة يعني 4-3 العصر، انتهى الموضوع. فيش شغلات تحفزكم وتثير الالتهابات. الشغلات اللي بدكم تركزوا عليها اللي هي الأعشاب، البابونج، اليانسون، الميرامية، النعناع، الروزماري، إكليل الجبل، اللافندر، الخزامة. هذه الأعشاب اللي بدكم تركزوا عليها لتقوية وتفتيح الجهاز التنفسي. النعنع إذا بدكم نصيحتي، هذا زيت النعنع بتدهنوه كمان على منطقة الرقبة وبضلكم نازلين على المنطقة الصدرية. ولما تناموا وبدكم تغطوا حالكم في شيء دافئ، يعني التغطية هذه مع بعد دهن زيت الزيتون مع النعنع هذا على تدفوا حالكم. هاي لحالها علاج. يعني تصحوا الصبح ما شاء الله عليكم وبتناموا النوم عميق. احنا بدنا ننام نوم عميق، يعني قلة النوم بسبب الشخير هذه مصيبة، لأنه هذه بتحرمنا من هرمونات كتيرة، هرمونات النمو، بتزيد وجع الرأس، بتزيد عدم التركيز، يعني هي لحالها مشكلة رئيسية. شو كمان؟ البصل، الثوم، هذه ضرورية تاخدوها مع السلطات بعد الساعة 6-7 المساء. يعني بدكم تشموا روائح شوية، بس بنفس الوقت بدكم تخلصوا من مشكلة الشخير. انتوا بدكم تختاروا تاكلوا بصل وثوم وتصير ريحة الغرفة بصل وثوم، ولا تنزعجوا من الشخير هذا ويصير عندكم المضاعفات هذه. هاي انتوا بتقرروا. بس بالعادة البصل والثوم وخصوصا البصل قوي جدا كأكله مع السلطات، او في ناس بيعصروا العصير تاعته وبيحطوا في المنخار، القرنفل كويس. يعني كل هذه الامور بتساعد وبتنشط الجهاز التنفسي. والابتعاد عن السكريات وعن الجفاف. كل ما زادت المياه
كل ما خفت الاحتقانات في الجيوب الأنفية وفي الأغطية المخاطية. في الشمياء يعني معناته في تركيز للعاب، تركيز للعاب في عملية إذن التصاق بيكون للخلايا هذه، فكل الخلايا والأنابيب بتلتصق مع بعض فبتزيد الانسدادات. المي ضروري جدا. وضعية النوم حكينا لكم عنها، المساج، التمارين، الزيوت، زيت الحبة السوداء انه يندهن او ينحط مع السلطات، هذا كويس كتير. السمسم كويس كتير، زيوت السمسم كويس كتير. واذا واحد فيش عنده زيوت سمسم، والسمسم ما هي طحينية، هي سمسم، الطحينية اللي بنحطها على الحمص وبنحطها على الفول وبنحطها على البابا غنوج. فممكن تكثروا من اكل الطحينية هذه مع السلطات، هذا حينشط. بس التبخير في البشكير، هاي الحالة اللي بلشنا فيها الحلقة، هذا حتساعدكم بشكل كبير وحتنشط، فخذوها من محسوبكم. شكرا لكم. كان معكم الدكتور محمود السوس، أخصائي علاج طبيعي وتأهيل. تحياتي.